Bonjour mes chers élèves, donc toujours avec l'unité de la reproduction chez les plantes. Donc le chapitre 5, la modification génétique des plantes, cette fois avec la deuxième partie de ce chapitre. Deuxièmement, problématique de la modification génétique des plantes. L'évolution des surfaces de culture OGM ou bien PGM, organismes génétiquement modifiés, on peut dire aussi les plantes génétiquement modifiées dans ce cours, devient de plus en plus forte. Selon les statistiques mondiales, on a passé d'une surface de moins de 2 millions d'hectares en 1995 à une surface de plus de 40 millions d'hectares en 2011. إذا بالنسبة لهاد لابارتي هذه غادي نهضروا على البروبليماتيك ديال هاد لا موديفيكاسيون جينيتيك ديال لي بلانت، يعني شنو هما المشاكل التي تواجه هاد التغير الجيني للنباتات، يعني شنو هما لي زيفي ديالها على لا سونتي وعلى البيئة. دونك ليفوليسيون دي سيرفاس دي كولتور، المساحات المزروعة بهذه لي كولتور موديفي تزداد عام بعد عام بشكل كبير بطبيعة الحال نظرا للطلب العالمي للمواد الغذائية بطبيعة الحال، فلتوفير ما يكفي من هذه المواد يتم يعني زراعة مساحات كبيرة، وهذه المساحات كما قلنا ولا ما ازداد الطلب إلا وازدادت كذلك، حيث انتقلنا في سنة 1995 من 2 مليون هكتار ديال المساحات المزروعة إلى 40 مليون هكتار في 2011، يعني تقريبا في ظرف 15 سنة زادت المساحة ب20 مرة تقريبا. Donc comme vous voyez dans ce graphe, on a l'évolution du surface de quelques cultures OGM entre 1995 et 2011. Donc عندنا هنا 3 types ديال هاد لي زوج جي ام او بيان لي بلانت جينيتيكمون موديفي بي جي ام، يعني كما قلنا ممكن نقولوا لي زوج جي ام لي زورغانيزم، او لا لي بلانت لي بي جي ام يعني بلانت جينيتيكمون موديفي. دونك توليرونس ا ان هيربيسيد، التيب الاولى عندنا يعني لا توليرونس ا ان هيربيسيد، يعني نباتات تتحمل المواد المستعمله لمحاربه الاعشاب الضاره. ثم النوع الثاني يعني هذا النبات اللي هو توليرونس ان هيربيسيد نزيدو عليه كذلك ريزيستانس وزنسيك، كذلك عندها واحد التغيير جيني الذي يجعلها مقاومة للحشرات. ثم النوع الثالث اللي هو ريزيستانس انسيكس، دونك نوع مقاوم فقط للحشرات. كما كتلاحظوا فتوليرونس ان هيربيسيد يعني كما كتلاحظوا اذا فالمساحة المزروعة ازدادت بشكل كبير جدا مع مرور السنوات. ثم نفس الشيء بالنسبة للنباتات اللي عندها مقاومة ضد الحشرات، زائد كذلك تحمل يعني المواد المستعملة لمحاربة الأعشاب الضارة. ثم أخيرا عندنا النوع الثالث اللي هو مقاوم للحشرات فقط. دونك اللي غادي نستنتجو من هذا الغراف أن هذه المساحات كما قلنا سابقا أنها تزداد مع مرور السنوات، دونك بين 1995 إلى حدود 2011، يعني كما كتلاحظوا أن هناك تزايد سريع للمساحات المزروعة. دونك هنا عندنا 1 مليون هكتار. دونك هنا غادي نشوفوا كيلك زافونتاج اي كيلك انكونفينيون بيان لي ريسك ديال هاد لي بي جي ام. نبداو بلي زافونتاج. دونك اولا عندنا اوغمونتي لا برودكسيون اغريكول، دونك تساعدنا على الرفع من المردوديه والانتاجيه الفلاحيه كما قلنا سابقا، وبالتالي استجابه للطلب ديال الساكنه. ثم ثانيا remplacer l'utilisation des pesticides chimiques par la production de plantes qui résistent aux insectes nuisibles aux bactéries et aux champignons. دونك هنا يمكن الاستفادة من هذا التغيير الجيني، يعني عوض استعمال لي بيستيسيد شيميك اللي هي مواد اللي كتقتل الحشرات مضادات للحشرات ولا كذلك مضادات للأعشاب، يعني عوض استعمالها يتم إنتاج نباتات مقاومة جينيا لهاد لي زانسيكت، وبالتالي نتجنب استعمال المواد الكيميائية اللي شفنا أنها ملوثة للبيئة. ثم ثالثا protection des plantes riches en vitamines, protéines et avec des vaccins contre quelques maladies. دونك كذلك يمكن استغلال هذا التغير الجيني للنباتات لإنتاج نباتات غنية سواء بنوع معين من الفيتامين الذي يعني نريد يعني الزيادة في كميته عند ساكنة معينة مثلا، أو لبروتين معين. وكذلك يمكن استعمالها لإنتاج مواد تستعمل يعني في الفاكسان أثناء التلقيح ضد مرض معين، وبالتالي عوض تلقي هذا
التلقيح يعني بمجرد تناول هذه النباتات يعني اللي فيها هذه المواد التي يتم استعمالها في التلقيح ضد مرض معين. ثم كذلك عندنا برودكسيون دو بلان دو كاليتي نوتريتيف سوبيريور. بالنسبة للبرودكسيون كذلك ديال نباتات ذات جودة غذائية عالية، تغيير جيني دائما. برودكسيون دو بلانت كونتونون دي ماتيير بروميير دو هوت كاليتي، إذا نفس الشيء دائما يعني ممكن نلعبوا كذلك على الجودة ديال هذه النباتات، وبالتالي إنتاج مواد أولية ذات جودة عالية كمثال القطن أو لا البابيي يعني الأوراق أو الكرتون إلى آخره. Donc بالنسبة لي زانكونفينيون أو لي ريسك، on a premièrement apparition d'organismes résistants, nécessite l'utilisation de pesticides plus efficaces et en grande quantité, ce qui peut avoir un effet sur l'équilibre naturel. Donc هنا من بين المشاكل التي يمكن أن تحدثها هذا التغير الوراثي للنباتات أن هو يمكن يعني كتظهر عندنا بعض لي زورغانيزم اللي كتولي مقاومه، يعني كتكتسب واحد المقاومه ضد هذه النباتات المغيره والمعدله وراثيا بتغيير يعني بحدوث طفرات على هذه لي زورغانيزم، وتصبح يعني مقاومه لهذه النباتات المضاده، مما يدفعنا بطبيعه الحال للبحث عن دي بيستيسيد اللي خصها تكون بطبيعه الحال ذات فعاليه اكبر، وبالتالي يمكن كذلك استعمالها بكميات كبيرة. كما قلنا فاستعمال هذا البيستيسيد يعني يضر بالتوازن الطبيعي لأنها مواد ملوثة. ثم المشكل الثاني apparition d'empoisonnement qui peut toucher l'homme et les animaux. إذا كذلك هذه النباتات اللي قلنا كتكون مقاومة للانسيكت أو يعني للهربيسيد، فالمواد المنتجة من طرف هذه النباتات لمقاومة هذه الحشرات يمكن أن تكون يعني سامة بالنسبة للإنسان وكذلك بعض الحيوانات، وبالتالي إذا معالجة مشكل وظهور مشكل آخر apparition de quelques d'allergie chez l'homme. كذلك هناك ظهور بعض الحساسيات الناتجة عن هذه النباتات المعدلة وراثيا عند الإنسان. Échange de gènes entre les plantes peut avoir un impact sur la biodiversité. بطبيعة الحال هذه لي جين المعدلة وراثيا يمكن أن يتم تبادلها بين النباتات، وبالتالي إذا تؤثر على التنوع البيولوجي للنباتات. On ne peut pas prévoir les conséquences de l'utilisation du PGM à long terme. بطبيعة الحال المشكل الآخر أنه لحد الآن ما يمكنش يعني نتنبؤوا بلي كونسيكونس بالنتائج التي يمكن أن تحصل يعني في لو تيرم في المدى البعيد بسبب هذه التغيرات التعديلات الوراثية على النباتات. Donc, en conclusion, on va dire une récapitulation. Donc, les étapes de la modification génétique des plantes, mais يسمى transgénèse. Identifier et isoler un gène d'intérêt. Donc, كما شفنا أول حاجة نتعرفوا على جين d'intérêt اللي بغينا، ثم نقوم بعزلها. Intégrer dans une construction génétique فيكتور يعني بلاسميد، ثم كما قلنا بعد ذلك يتم دمجها في واحد البلاسميد اللي غادي يعمل على نقل هذا جين دانتيغي لورغانيزم يعني الجديد. ترانسفيري لو جين دانتيغي دون لي سيلول فيجيتال. دونك من بعد كناخذوا هذا البلاسميد كندخلوه لي سيلول فيجيتال يعني بالتقنيات اللي شفنا، سواء اليد دان كانون ا بارتيكول سواء اليد دون بكتيري دو سول اغروبكتيريوم. دونك يعني كاينه التقنيه البيولوجيه باستعمال البكتيري، وكاينه التقنيه فيزيائية والميكانيكية باستعمال كانون ADN ولا كانون بارتيكول. ثم بعد ذلك دونك سيليكسيون دي سيلول ترانسفورمي، يتم عزل وتحديد لي سيلول اللي هي حدث فيها هاد لا ترانسفورماسيون هاد التغير الجيني، ثم بعد ذلك نحصل على دي بلانت جينيتيكمون موديفي بلا كولتور ديال هاد لي سيلول موديفي. بالنسبة لي زافونتاج لي زانكونفينيون اللي شفنا، دونك قلنا لي زافونتاج قلنا لا بريفونسيون دو سيغتان باثولوجي، محاربة ومقاومة الكائنات المضرة يعني من خلال استعمال هذه النباتات المعدلة وراثيا، سواء استعمالها لإنتاج كما قلنا لقاح معين يعني من خلال هذه النباتات، سواء يعني بمقاومة هذه النباتات لهذه الكائنات المضرة. إذا كما قلنا كذلك هنا عندنا ريزيستانس يعني استخدام مالادي فيروس، وكذلك لي زيربيسيد يعني المواد المستعملة للقضاء على الأعشاب، لوت كونتر لي زانسيكت نويزيبل، إذا كذلك محاربة الحشرات المضرة بطبيعة الحال بالمحصول الزراعي. سوبفونسيون على دوموند أليمونتير، إذا استجابة للطلب كما قلنا الغذائي
ديال السكينة. ثم amélioration دي qualité nutritive des aliments. دونك كما قلنا الجودة كذلك يمكن يعني أن يتم تطويرها وتحسينها بواسطة هذه التغيرات الوراثية على النباتات. ثم les inconvénients ولا السلبيات. دونك dissémination des gènes résistants aux herbicides, diminution de la biodiversité, modification de la faune du sol, pollution du culture. دونك هنا بالنسبة les inconvénients كما شفنا فهناك يعني المشاكل ديال أن هاد لي جين ممكن أن تؤدي إلى النقص من البيوديفيرسيتي وكذلك يعني الحصول على نباتات. يعني هنا ممكن يكون عندنا مشكل ديال انتقال هاد لي جين اللي كاينين في لي بلونت الأعشاب الضارة، وبالتالي كتولي عندنا الأعشاب يعني مقاومة. ثم عندنا موديفيكاسيون دو لا فون دو سول، يعني أن هاد النباتات قد تؤدي إلى القضاء على مجموعة من الكائنات اللي هي مهمة بالنسبة للسول، بالنسبة للفيرتيليتي دو السول. ثم كذلك ممكن نسببوا يعني في لا بوليسيون ديال لي كولتور بهذه المواد التي تنتجها هذه النباتات، خاصة مقاومة لبعض الأعشاب الضارة وكذلك les insectes. Donc merci pour votre attention mes chers élèves, à très bientôt avec le dernier chapitre. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.